اهلا بحضراتكم مرة تانية. في الفيديوهات اللي فاتت احنا اتعرفنا مع بعض على السباق الاستعماري والاستكشافي الاوروبي في العالم الجديد، وشفنا ازاي اسبانيا اصبحت هي الدولة الرائدة في مجال الاستكشافات في العالم الجديد وفي السيطرة على اغلب المناطق فيه. النهاردة ان شاء الله هنكمل كلامنا علشان نتعرف على ازاي الاسبان كانوا بيعاملوا السكان الاصليين في المناطق اللي هم اكتشفوها وقدروا يسيطروا عليها. خليكم معانا. الأسبان وصلوا في البداية لمنطقة جزر الكاريبي، أول جزيرة وأهم جزيرة بيحاول الأسبان يستوطنوها ويقيموا فيها تواجد دائم في المنطقة دي كانت الجزيرة المعروفة باسم جزيرة هسبانيولا. الجزيرة دي اللي موجود فيها حاليا دولة زي هيتي ودولة زي الدومينيكان. في الوقت ده الجزيرة دي كان بيسكنها شعب من السكان الأصليين اسمه شعب التينو. بمجرد كريستوفر كولومبوس ما بيوصل للجزيرة دي بيبدأ مباشرة في محاولات لاستغلال واستعباد السكان الأصليين. وبالرغم من أنه شعب التينو كان شعب مسالم جدا ولم يبدي مقاومة ضخمة لوجود الأسبان أو لسيطرتهم على الجزيرة، إلا أن ده ما بيمنعش كريستوفر كولومبوس والأسبان من محاولات استغلالهم واستعبادهم. لكن هنا وباعتبار أن المناطق والشعوب دي كانت لا تزال مكتشفة حديثا بالنسبة للأسبان، بيبدأ يبرز السؤال داخل أسبانيا وداخل أوروبا كلها، الشعوب دول إيه وضعهم؟ يعني لما نكتشف منطقة جديدة ونلاقي شعب بيسكن في المنطقة دي، المفترض إن الشعب ده إيه وضعه؟ هل الشعب ده أعداء لينا؟ طيب هل نحاربهم؟ طيب هل نحاربهم حتى لو هم ما حاربوناش؟ طيب لو افترضنا إن هم مش أعدائنا وإن هم ما حاربوناش، هنعتبرهم إيه؟ هنعتبرهم شعب مستقل عننا وبس بنحاول نتعامل معاه؟ ولا هنعتبرهم شعب خاضع للسيادة بتاعتنا لكن في إطار أن يكون له حكومة مستقلة حتى ولو في نطاق استقلال ذاتي؟ ولا لا هنعتبرهم رعايا مباشرين للتاج، هنعتبرهم رعايا مباشرين للتاج الأسباني أو للتاج القشتالي؟ طيب لو هنعتبرهم رعايا للتاج، هل ده يديهم نفس الحقوق والمزايا اللي بيتمتع بيها المواطن الأسباني العادي؟ التساؤلات دي بالرغم من ان هي تبدو بديهية شوية، الا انه في المرحلة دي كانت بتشغل حيز لا بأس به من تفكير الاسبان ومن تفكير الاوروبيين عموما. طبعا كل النقاشات دي كانت نقاشات محصورة ما بين الاوروبيين وبعض، اما الشعوب من السكان الاصليين نفسها فكان ملهمش اي دور في النقاشات اللي بتدور حوالين حياتهم ومستقبلهم. هنا اسبانيا بتقرر ان هي تنتهج مسارين مختلفين تماما للتعامل مع السكان الاصليين. مسار منهم اللي هو المسار النظري على الورق، ما يفترض أن يكون، والمسار الثاني اللي هو المسار الفعلي على أرض الواقع، ما هو كائن. في البداية أول ما بتنتشر الأخبار عن أنه كريستوفر كولومبوس بيعامل السكان الأصليين بشكل سيء وبيحاول يستعبدهم، الملكة إيزابيلا بتوجه تساؤل مباشر لكريستوفر كولومبوس، بتسأله بأي حق بيستعبد رعاياها. هنا الملكة إيزابيلا حطت السكان الأصليين للمناطق المكتشفة أو تحديدا لجزيرة هسبانيولا في مصاف رعايا التاج القشتالي، بقى زيهم زي المواطنين اللي عايشين في أسبانيا، المفترض إن لهم نفس الحقوق وعليهم نفس الواجبات. وده كان خطوة تقدمية مهمة جدا من الملكة إيزابيلا. المفترض كده ان الناس دول محدش يقدر يستعبدهم ولا يعاملهم بشكل وحش. الناس دول وضعهم هنا كان افضل من وضع كريستوفر كولومبوس نفسه، لانه حتى كولومبوس ما كانش اسباني، كولومبوس كان ايطالي، لكن الناس دول بقوا رعايا للملكة إيزابيلا. هنا الملكة إيزابيلا والملك فرناندو بيصدروا تعليمات مباشرة أكتر من مرة لكريستوفر كولومبوس بحسن معاملة السكان الأصليين. ولكن بالرغم من انه الواقع النظري كان لطيف والكلام على الورق حلو، الا انه في الواقع ما بيتطبقش نهائيا. طيب ليه ما بيتطبقش؟ البلاط الاسباني لما اعلن ان السكان الاصليين دول اصبحوا رعايا للتاج القشتالي، كان منتظر منهم في المقابل ان هم هيدفعوا ضرائب او جزية سنوية للتاج. انتوا خلاص دلوقتي بقيتوا مواطنين زيكم زي الناس اللي عايشين في اسبانيا، وبما ان الناس اللي عايشين في اسبانيا دول بيدفعوا ضرائب سنويه للحكومه، فانتوا كمان لازم تدفعوا ضرائب سنويه. الضرائب دي هتكون عباره عن اما ذهب او بضائع مساويه للذهب ده في القيمه. طبعا هنا الموضوع ما بيكونش مفهوم بالنسبه للسكان الاصليين، اللي هو انا ليه ادفع ضرائب؟ وايه ادفع لهم ذهب ولا ادفع لهم بضائع؟ ليه؟ انا ايه علاقتي بالحكومه الاسبانيه؟ الحكومه دي بتقدم لي ايه علشان ادفع لها ضرائب؟ دول ناس جم راسوا بالسفن بتاعتهم على الجزيره بتاعتنا وبعدين قالوا لنا انتم ملزمين ان انتم تقدموا لنا ذهب. نجيب لهم ذهب منين وليه؟
السكان الأصليين هنا ما بيكونوش مستوعبين الموضوع، فضلا عن إن هم يكونوا موافقين على تطبيقه. وبسبب ده التاج بيقترح أو بيطلب من كريستوفر كولومبوس إن هو يلزم كل المواطنين أو كل الرعايا الموجودين في المناطق دي بالعمل. بيقولوا له احنا ما ينفعش المجتمع بتاعنا يبقى مجتمع عواطلية، ناس بتاكل وتنام كده وما بتعملش اي حاجة، لا احنا لازم نكون مجتمع منتج. فانت لازم تشوف طريقة تشغل بيها السكان الاصليين دول علشان تزود الانتاجية بتاعتهم سواء ليهم او للدولة ككل. وهنا كريستوفر كولومبوس بيحاول يطبق نظام اسمه نظام الانكوميندا. الحقيقة ان النظام ده ما كانش نظام اخترعه كريستوفر كولومبوس، النظام ده كان موجود في اسبانيا من ايام حروبهم مع المسلمين، ولكن كريستوفر كولومبوس بيطبقه بشكل اوسع نطاقا من اي مرة تم تطبيقه فيها قبل كده. النظام ده مضمونه ببساطة هو إن الحكومة الأسبانية أو من ينوب عنها في حكم المناطق دي كانت بتيجي تختار مجموعة من المشاركين في الحملات الاستكشافية، مجموعة من المغامرين أو المستكشفين أو الجنود الأسبان المشاركين في الحملات دي. بعد ما بيختاروا الناس دول يجي مثلا كريستوفر كولومبوس يختار مجموعة من المشاركين في الحملات بتاعته، وبعد ما يختارهم يبدأ يوزع عليهم سكان المناطق المختلفة في الجزيرة. يقول له انت هتاخد القرية دي، وانت هتاخد المنطقة دي، وانت هتاخد القرية دي. هو هنا مش بيوزع عليهم الارض، مش بيوزع عليهم ارض القرية دي، لا هو بيوزع عليهم السكان. سكان القرية دي بقوا بتوعك، بقوا بتوع يعملوا ايه؟ يشغلهم. انت خلاص المسؤول عن تشغيل اهل القرية دول. طيب يشغلهم في ايه؟ في اي حاجة هو عايزها زي ما يحب. أغلب المغامرين أو المستكشفين الأسبان كانوا بيشغلوا السكان الأصليين في جمع الذهب. أنا ماليش دعوة أنتوا هتعملوا إيه، المهم إن أنتوا تقبوا وتغطسوا وتطلعوا لي بذهب، تدوروا بقى عليه، تشوفوا مناجم، تشوفوا اللي عندهم حلي، المهم إن أنا عايز ذهب. ولو ما جبتوش الذهب ده كان يقدر يعاقبهم، كان يقدر يجلدهم، أو حتى كان يقدر يقطع أطرافهم. لازم تجيبوا لي ذهب بأي طريقة. طيب ولو ما فيش ذهب؟ ما هو وارد انه يعني مهما دوروا ومهما عملوا ما يلاقوش ذهب خالص. هنا كان بيتم تشغيلهم في اي حاجة تانية، جمع المحاصيل، او حتى كان بيتم تشغيلهم بديل لحيوانات الجر، دول يشيلوا ويحطوا بدل الحيوانات. المهم ان هو هيشغلهم باي طريقة من الطرق. طيب وهو كده مش غلط؟ يعني احنا يصح نعمل كده في رعاية تاج القشتالي؟ مفترض ان الناس دول على قدم المساواة مع الناس اللي عايشين في اسبانيا، ازاي نعملهم بالشكل ده؟ هنا الاسبان بيقول لك لا، هو انت فاكر ان احنا بنعمل كده لمصلحتنا؟ انت فاكر ان احنا بنعمل كده عشان طمعانين في الفلوس ولا حاجه؟ لا اطلاقا، الموضوع ملوش ادنى علاقه بالكلام ده، احنا بنعمل ده علشان مصلحتهم هم. مصلحتهم ازاي؟ قال لك احنا بنعمل ده علشان الشخص اللي هو مسؤول عنهم ده اولا هيبقى مسؤول عن نشر الكاثوليكيه في وسط الناس دول، هيحاول يثنيهم عن العبادات الوثنيه بتاعتهم دي ويعلمهم الكاثوليكيه، وده في حد ذاته اكبر مكافاه احنا ممكن نديها لهم. النقطة الثانية هي إنه الشخص المسؤول عنهم اللي هو أصبح بحكم الأمر الواقع دول عبيد عنده، هيبقى مسؤول عن توفير الطعام والشراب والملابس الملائمة ليهم. فيعني الراجل بيأكلهم ويشربهم ويلبسهم، الموضوع مش استعباد وخلاص. طبعا احنا نقدر نتخيل نوعية وكمية الطعام والشراب اللي هم كانوا بيقدموهم للناس دول. وبعدين يعني الموضوع اظن ان هو كان غريب شويه بالنسبه للسكان الاصليين اللي هم يعني ببساطه جايين يقولوا لهم انتوا ما كنتوش لاقيين تاكلوا ولا تشربوا ولا تلبسوا قبل احنا ما نيجي، بس احنا الحمد لله جينا استعبدناكم وقررنا ان احنا ناكلكم ونشربكم ونلبسكم. طبعا الاخبار عن سوء معامله كريستوفر كولومبوس للسكان الاصليين بتبدا تنتشر اكتر واكتر سواء داخل اسبانيا او خارجها. وهنا بيبدأ أعداء كولومبوس داخل البلاط الأسباني يستغلوا الأخبار دي علشان يقللوا من نفوذه ويطيحوا بيه. اللي هو شوف الراجل ده بيعمل ايه هناك، والله اللي هو بيعمله ده سوء سمعة اسبانيا الناصعة داخل اوروبا وخلى الاوروبيين كلهم يقولوا علينا وحشيين. لا الراجل ده لازم يتم ايقافه عند حده. وبالفعل بينجح اعداء كريستوفر كولومبوس في الاطاحة بيه من منصبه وفي اقناع التاج بعزله وتولية اشخاص اخرين مكانه. وبالفعل ده بيحصل، ولكن بالرغم من كده الممارسة دي بتستمر فيما بعد كريستوفر كولومبوس والتاج الأسباني بيقرها. أيوة يا جماعة اللي هو هنعمل إيه يعني؟ ما الناس دول لازم يشتغلوا، هنسيبهم قاعدين عواطلية كده؟ علشان نقدر نتخيل حجم الكارثة اللي كانت بتحصل، شعب زي التينو اللي كان تعداده قبل قدوم الأسبان يقدر بمئات الآلاف أو ربما بالملايين طبقا لبعض التقديرات، الشعب ده بينقرض بشكل تدريجي. الناس دول بيموتوا بسبب العمل المفرط
وبسبب الإنهاك وبسبب الجوع وبسبب الأمراض اللي ما كانوش يعرفوها قبل قدوم الأوروبيين، وتدريجيا بتبدأ الجزر تخلو تماما من سكانها. هنا الأسبان بيلاقوا نفسهم في ورطة، الناس اللي احنا المفترض نشغلهم كلهم ماتوا، الجزيرة بقت فاضية، هنعمل ايه؟ لما ده بيحصل الأسبان بيتفتق ذهنهم عن حل عبقري. خلاص يا جماعة، ما دام الناس اللي في الجزيرة دي كلهم ماتوا، خلينا نسيب الجزيرة دي ونروح جزيرة تانية. وبينتقل الأسبان من جزيرة لجزيرة وبينشروا فيها نفس الممارسات الوحشية لحد ما السكان اللي فيها كلهم بيموتوا. وهنا الأسبان بيتحطوا قدام معضلة أكبر. يا جماعة الشعب كله مات، هنعمل ايه؟ يعني هنستورد شعب جديد؟ ولكن بيكون هو ده الحل اللي بالفعل الأسبان بيلاقوه حل منطقي. ما بيفكروش أبدا في إنه الحل المنطقي إن احنا نبطل وحشية، لا، الحل المنطقي إن احنا فعلا نستورد شعب جديد. وبيبدأ الأسبان في استيراد العبيد من أفريقيا. بيقول لك السكان الأصليين هنا دول ما استحملوش، بيموتوا بسرعة كده وما بيستحملوش البهدلة، احنا نروح نجيب عبيد من أفريقيا علشان نشغلهم، لأن احنا أكيد مش هنسيب الجزر دي فاضية وما نحطش فيها حد نشغله. ولكن أخيرا بيظهر شخصية محترمة في وسط المعمعة دي كلها. سنة 1511 في راهب كاثوليكي اسمه أنطونيو دي مونتسينوس. الراجل ده كان راهب رايح جزيرة هسبانيولا في بعثة تبشيرية بهدف إنقاذ النفوس الضالة دي من الوثنية وتحويلهم إلى الكاثوليكية. راجل رايح هناك قالوا له الشعوب دي شعوب وثنية وإحنا رايحين بهدف سامي وهو إنقاذهم من الممارسات الوثنية بتاعتهم دي. ولكن الراجل لما بيروح هناك بيكتشف إنه مش ده الواقع. إحنا اللي بنعمله ببساطة إن إحنا بنستعبد الناس دول وبنموتهم. وعلشان كده الراجل بيقف سنة 1511 وبيلقي خطبة أمام المستعمرين الأسبان. في الخطبة دي بيستنكر جدا كل الممارسات الوحشية اللي هم بيمارسوها ضد السكان الأصليين، وبيقول لهم إن اللي هم بيعملوه ده جرائم. طبعا كلامه ما بيعجبش المستعمرين دول. جرائم مين يا ابني انت عبيط؟ يعني ايه انت عايزنا نعامل الناس دول زي ما بنعامل الناس اللي ساكنين في اوروبا كده ولا ايه؟ لا، الناس دول هي دي المعاملة الطبيعية بتاعتهم، ده لو اعتبرناهم بشر اصلا يعني. ولكن الراجل ما بيكونش مستعد للقبول بالرد بتاعهم ده. الراجل بيكون عنده دم لدرجة ان هو بياخد بعضه ويرجع مرة تانية على اسبانيا، وهناك بيطلب ان هو يقابل الملك فرديناند. اول ما بيقابله بيقول له حضرتك احنا رايحين هناك علشان ننشر الكاثوليكية، احنا عندنا اهداف سامية رايحين نعملها، ولكن اللي بيحصل هناك ده جرائم لا يمكن السكوت عنها. هنا الملك فرديناند بيبدي تعاطف كبير مع القضية اللي هو جاي يطرحها عليه، بيقول له فعلا يا ابني انت عندك حق، الممارسات دي ما ينفعش تستمر. انا خلاص اوعدك ان انا هشكل لجنة لدراسة الوضع في المستعمرات وفي هسبانيولا، واللجنة دي ان شاء الله هتتخذ من الاجراءات ما هو كفيل بتقويم الوضع القائم هناك. وبالفعل بيتم تشكيل لجنة. اللجنة دي بتستمر في الانعقاد لمدة سنتين بيدرسوا الأوضاع في المستعمرات والأماكن المكتشفة حديثا علشان يشوفوا إيه أنسب الحلول لتطبيقها هناك. وبعد سنتين بيخرج أعضاء اللجنة دي يقولوا خلاص يا جماعة احنا بعد الدراسات المستفيضة اللي احنا عملناها دي أخيرا توصلنا إلى مجموعة من التوصيات. ايه يا جماعة التوصيات بتاعتكم دي؟ قالوا احنا هنستمر في تطبيق نظام الانكوميندا، ولكن مش هنطبقه زي ما كان بيطبق قبل كده، لا احنا هنعدل النظام ده علشان يبقى نظام ممتاز. أول تعديل بيقترحوه هو إنه السكان يشتغلوا لمدة 5 شهور، وبعد ال5 شهور دول ياخدوا 40 يوم أجازة. يلا هنديلكوا أجازة علشان محدش يزعل. التعديل الثاني اللي بيقترحوه هو إنه الحوامل والأطفال يتم تشغيلهم، ولكن شغل مخفف، مش هنخليهم يشيلوا ولا يحطوا، لا هيشتغلوا بس شغل على قدهم يعني. بعد كده بيقترحوا كمان إنه السكان الأصليين لا يتم السماح بضربهم ولا بشتمهم ولا بجلدهم، اللي هو احنا مش هنعمل اي حاجة من الممارسات الوحشية دي. واخر حاجة بيتم اقتراحها هو انه الناس دول ما يتمش تشغيلهم بديل لحيوانات الجر، الناس دول مش هيشيلوا ويحطوا كبديل للحيوانات. وبالرغم من ان كل الاقتراحات دي تمثل عبودية اقل توحشا، الا انها برضو ما بتطبقش وبيستمر النظام قائم كما هو عليه. طيب في نقطة تانية هنا اللي هي النقطة المتعلقة بطبيعة التوسع الأسباني في المناطق دي، أو بمعنى أوضح مين اللي كان مسؤول عن التوسع ده. يعني في بداية التوسع الأسباني في المناطق دي، في بداية الاستكشافات، كان البلاط الأسباني هو المسؤول عن تمويل الحملات دي. البلاط القشتالي هو اللي مول حملة كريستوفر كولومبوس لاستكشاف العالم الجديد أو لاستكشاف طريق إلى الهند، والبلاط برضه هو اللي دفع أجور المشاركين في الحملة دي.
ولكن مع توسع الاستكشافات دي ومع استقرار الطرق الملاحية وانه خلاص بقى معروف طرق الملاحة للمناطق دي عاملة ازاي، وبعد الاسبان ما بدأوا يؤسسوا تواجد دائم في المناطق دي، البلاط بقى شايف انه مش من المبرر ولا من المنطقي ان هو يدفع فلوس الحملات دي. انا مول الحملات دي ليه؟ يعني ليه ادفع لهم فلوس؟ ده دلوقتي اللي بيروح هناك بيرجع بثروة، دلوقتي اللي بيروح هناك بيتوزع عليه السكان الأصليين كعبيد بموجب نظام الانكوميندا، وبالتالي البلاط بقى شايف انه مش منطقي ان انا ادفع فلوس للناس دول. انا الاول كنت بدفع فلوس للحملات لانه المشاركين في الحملات دي كانوا بيغامروا بارواحهم، الناس دول ممكن يروحوا وما يرجعوش، ممكن السفن دي تغرق، ولكن اللي رايح دلوقتي رايح بحثا عن الثروة، وعلشان كده البلاط بقى شايف انه لا، انا مش دافع فلوس، ده هم اللي يدفعوا لي فلوس. في المرحلة دي بيبدأ يظهر مجموعة من المستكشفين او المغامرين الاسبان اللي كان بيسموا نفسهم الكونكستادور، تسمية اقرب للغزاة او للفاتحين. دول كانوا بيجمعوا نفسهم للقيام بحملة إلى العالم الجديد واستكشاف مناطق جديدة. كانوا يجمعوا نفسهم وبعد كده يا إما يمولوا الحملة دي من جيوبهم يا إما يبحثوا عن ممولين للحملة، وكانوا بيبحثوا برضو عن محاربين أسبان علشان ينضموا ليهم في الحملة دي، اللي هيجي ومعاه السلاح بتاعه أو هيجي ومعاه السلاح والحصان بتاعه، هيتم توزيع أرباح عليه في نهاية الحملة. بعد ما كانوا بيجمعوا بعض كانوا بيروحوا للملك أو لنواب الملك في المناطق دي علشان يحصلوا منهم على إذن باستكشاف منطقة معينة، يقولوا والله احنا عايزين نعمل حملة علشان نستكشف المنطقة الموجودة في المكان ده. بعد الحصول على الإذن كانت الحملة دي بتنطلق، ولما يوصلوا للمناطق اللي هم ناويين يستكشفوها هم ونصيبهم، والله يعني الهدف الأسمى بتاعهم كان ان هم يلاقوا ذهب، لو لقوا ذهب يبقى الحملة دي حملة مربحة جدا، ولكن لو ما لقوش ذهب يبقى خلاص بقى ينهبوا السكان الأصليين أو يسرقوا شوية محاصيل أو أي بضائع يقدروا يحصلوا عليها، أو حتى يوزعوا السكان الأصليين على بعض بموجب نظام الانكوميندا. طيب الأسبان في الاستكشافات بتاعتهم في البداية وصلوا لمنطقة جزر الكاريبي، وبعد كده بدأت الاستكشافات بتاعتهم دي تتوسع في اتجاه أمريكا الوسطى وأمريكا الجنوبية، مناطق زي بنما وزي فنزويلا الحالية. ولكن سنة 1519 بيجي واحد من المستكشفين أو الكونكستادور الأسبان الموجودين في كوبا، الراجل ده كان اسمه إرناندو كورتيز. كورتيز كان عنده معلومات من حملات استكشافية سابقة إنه في حضارة ضخمة جدا موجودة في البر الرئيسي لأمريكا الشمالية، في المنطقة اللي هي أقرب ما يكون للمكسيك المعروفة حاليا. الراجل سمع إنه في حضارة ضخمة جدا موجودة في المنطقة دي وحضارة ثرية جدا، وعلشان كده إرناندو كورتيز بيقرر ان هو يعمل حملة استكشافية في المناطق دي، وبالفعل بيحصل على إذن من حاكم كوبا ان هو يقود حملة في المنطقة دي. الحملة دي المفترض ان هي كانت حملة لأغراض استكشافية فقط. كورتيز بالفعل بينجح في استكشاف المنطقة دي، وهناك بيكتشف انه الإشاعات اللي كان سمعها قبل كده صحيحة، وانه في حضارة ضخمة جدا ومنظمة جدا، ولكن الأهم من ده انها حضارة ثرية جدا بتحكم المنطقة دي، المنطقة اللي هي زي ما قلنا كانت أقرب ما يكون لحدود المكسيك الحالية. الحضارة دي اللي هي حضارة الأزتك. وهنا كورتيز بيقرر من نفسه انه سيبك بقى من موضوع الحملات الاستكشافية والكلام الفاضي ده، انا لو رجعت لهم هيجي اي واحد تاني مقرب اكتر من الحاكم او مقرب من الملك علشان يغزو المناطق دي. بيقرر كورتيز من نفسه ان هو هيطور الحملة بتاعته دي بحيث ان هي تتحول من حملة استكشافية الى حملة غزو وتوسع، وبيبدأ يتحالف هو والرجال اللي معاه مع بعض المدن المحلية اللي كانت مناوئة لإمبراطورية الأزتك. وبعد التحالف معاهم بيقرر ان هو يهجم على عاصمة امبراطورية الأزتك مدينة تينوشتيتلان. احنا مش هنتكلم بالتفصيل عن احداث الغزو الاسباني للامبراطوريات المختلفة سواء في امريكا الشمالية او في امريكا الجنوبية، ولكن في اكتر من عامل بيساعده كورتيز في الانتصار على امبراطورية الأزتك. واحد من العوامل دي بيكون طبعا اعتماده على أسلحة متفوقة بكتير جدا عن الأسلحة المتاحة للسكان الأصليين. في عامل تاني وهو ان كورتيز اتحالف مع مجموعة من السكان المحليين ومن المدن المحلية. السكان دول كانوا عارفين الطرق اللي ممكن يتجه منها الى امبراطورية الأزتك والى تينوشتيتلان، كانوا عارفين نقاط الضعف المهمة عند الناس دول، وبالتالي كانوا بيوجهوه لاستغلال نقاط الضعف دي. والنقطة الثالثة هي النقطة المتعلقة بالأمراض اللي بيجلبها الرجل الأبيض معاه إلى العالم الجديد.
الأمراض اللي كانت منتشرة في أوروبا زي الجدري أو الإنفلونزا واللي كان السكان الأوروبيين عندهم نوع من المناعة ضدها كانت أمراض غير معروفة تماما في العالم الجديد، وبالتالي الأمراض دي لما انتشرت أوقعت آلاف أو ربما مئات الآلاف من القتلى في صفوف السكان الأصليين، لأن ما كانش عندهم أي نوع من أنواع المناعة ضدها، وده بيضعف صفوف السكان الأصليين جدا وبيسهل انتصار الغزاة عليهم. عموما بسبب كل العوامل دي بينجح كورتيز في الهجوم على مدينة تينوشتيتلان عاصمة إمبراطورية الأزتك، وبينجح في قتل الإمبراطور مونتيزوما أو موكتيزوما إمبراطور الأزتك. طبعا سقوط إمبراطورية ضخمة جدا زي إمبراطورية الأزتك بيدر كميات هائلة من الذهب على المغامرين والمستكشفين الأسبان، وبيدر كميات طائلة على البلاط الأسباني اللي كان بيحتفظ لنفسه بالحق في 20% من أي غنائم أو ثروات يتم تحقيقها في العالم الجديد. ولكن الأهم من كل ده هو إنه سقوط إمبراطورية ضخمة وغنية زي دي وانهمار كميات ضخمة جدا من الذهب على الأسبان بيشعل حماسة المزيد من المغامرين الأسبان. الأسبان كلهم بقوا بيحلموا بمين اللي هيروح يكتشف الإمبراطورية الضخمة القادمة ويقدر يسقطها ويحتفظ لنفسه بكل الثروات بتاعتها دي. وبالفعل بيستمر تدفق المغامرين الأسبان على المنطقة، وبتستمر الاستكشافات الأسبانية في التوسع لحد ما بينجح الأسبان في الوصول إلى غرب قارة أمريكا الجنوبية، المنطقة اللي كانت بتحكمها إمبراطورية تانية ضخمة جدا وربما أغنى بكتير من إمبراطورية الأزتك اللي هي الإمبراطورية المعروفة باسم إمبراطورية الأنكا. الأسبان بيوصلوا للمناطق دي سنة 1532. اللي بيوصل هناك بتكون بعثة أسبانية بقيادة واحد اسمه فرانشيسكو بيزارو، كان على رأس قوة مكونة من 168 فرد، تقريبا أقل من 200 شخص، هم دول كل القوة المتاحة ليه. أول الأسبان ما بيوصلوا للمناطق دي بيطلبوا إن هم يلتقوا بإمبراطور الإنكا، الإمبراطور المعروف باسم أتاهوالبا. طبعا الامبراطور أتاهوالبا بيكون جات له اخبار قبل كده عن المشاكل اللي الاسبان عاملينها في باقي انحاء القاره، ولكن في النهايه الراجل لما بيعرف ان كل اللي جاء من اسبانيا اقل من 200 فرد ما بيكونش قلقان قوي. يعني 200 فرد هيعملوا ايه في وسط الجيوش الضخمه اللي هو بيسيطر عليها؟ امبراطوريه الانكا كانت بتسيطر على قوه بشريه مهوله، والجيوش بتاعه الامبراطور ده كانت كفيله بطمانته وبان هو ما يكونش قلقان ابدا من وجود ال 200 فرد اسباني دول. وعلشان كده أتاهوالبا بيوافق على ان هو يقابلهم. أتاهوالبا بيوافق على لقاء المغامرين الأسبان وبيلتقي بيهم في وسط 6000 واحد من أتباعه، ولكن الراجل بيكون مطمن لدرجة ان هو بيجي هو وأتباعه عزل من السلاح. ايوه يعني دول اقل من 200 واحد هيعملوا ايه مع 6000 فرد معايا؟ بمجرد لقاء الأسبان أو بمجرد لقاء بيزارو مع أتاهوالبا، بيزارو بيطلب من أتاهوالبا إن هو يقسم يمين الولاء والخضوع لملك أسبانيا. بيقول له إحنا جايين لك دلوقتي علشان نعرض عليك عرض بسيط جدا، إما إنك تخضع لملك أسبانيا وإما إن إحنا هنحاربك. طبعا أتاهوالبا بيرفض تماما الخضوع لأي ملك أجنبي، وهنا الأسبان بيفتحوا النار بشكل تلقائي ومكثف على الحشود اللي كانت جاية مع أتاهوالبا. اطلاق النار بيستمر من جانب الاسبان لحد ما بيقتلوا اكتر من 2000 فرد من المصاحبين لأتاهوالبا، وبعدها بياخدوا أتاهوالبا كأسير. الاحداث اللي بتحصل يوم 16 نوفمبر سنة 1532 المصادر الاسبانية بتسميها باسم معركة كاخاماركا، ولكن اغلب المصادر التاريخية ما بتتفقش معاهم في التسمية دي. اغلب المصادر بتسميها باسمها الاقرب للمنطق وهو مذبحة كاخاماركا. اللي بيحصل يومها بيكون مذبحة كاملة الأركان. الأسبان بيفتحوا النيران على مجموعة من العزل تماما، بيقتلوا منهم أكتر من 2000 واحد في مقابل جريح أسباني واحد. بيزارو هنا بيحتفظ بأتاهوالبا كرهينة وبيطلب في مقابل إطلاق سراحه إن هم يجيبوا له كميات هائلة من الذهب. وهنا أتاهوالبا بيقول له يعني انتوا مش فاهم، كل اللي انتوا عايزينه ذهب؟ بيقول له ايوه، يعني كل اللي انتوا عملتوه ده وتقتلوا الناس وتاخدوني رهينه علشان انتوا عايزين ذهب؟ قالوا له اه. قال لهم طيب لو كده الموضوع سهل، احنا عندنا ذهب كتير. وهنا الامبراطور أتاهوالبا بيطلب من شعبه ان هم يجيبوا للاسبان الذهب اللي هم عايزينه،
وبالفعل امبراطورية الانكا اللي كانت متلهفة لإطلاق سراح الامبراطور بتاعها بتجيب كل كميات الذهب المطلوبة للأسبان. الكميات دي بتكون ضخمة لدرجة ان الأسبان بتواجههم مشكلة فيما بعد في انهم ازاي هينقلوا الذهب ده كله لأسبانيا، ولكن مش مشكلة، الذهب اللي انتوا طلبتوه اخدتوه، خلاص اطلقوا سراح الامبراطور. ولكن هنا الاسبان بيقول لك ايوه بس الموضوع مش بالبساطه دي، يعني احنا مش هنطلق سراحه على طول، احنا المفترض ان احنا قبل ما نطلق سراح الراجل ده ما دام هو اسير عندنا لازم نحاكمه، وفي المحاكمه دي نشوف هل هو مذنب في اي جرائم ولا لا. اذا كان ارتكب اي جرائم يبقى احنا هنحاسبه على الجرائم دي، اما اذا كان بريء احنا هنطلق سراحه، احنا ما بنظلمش حد. وهنا بتبدا تثور مجموعه من المشاكل. انتوا هتحاكموه بصفاتكم ايه؟ وبأي تهم؟ انتوا مين علشان تحاكموا امبراطور دولة أجنبية؟ الخلاف في البداية بيحصل داخل الأسبان نفسهم، هل احنا اللي لينا الحق ان احنا نحاكم أتاهوالبا، ولا المفترض ان احنا ناخد الراجل ده ونوديه لأسبانيا وهناك ملك أسبانيا هو اللي يحاكمه، باعتبار ان أتاهوالبا هو حاكم دولة أجنبية والمفترض ان هو يتمتع بحقوق تفوق حقوق المواطن العادي. ولكن بعد نقاش بسيط داخل الاسبان بيستقروا على انه لا، احنا اللي هنحاكمه وهنحاكمه دلوقتي، احنا مش واخدينه معانا لاسبانيا. وبتبدا المحاكمه، وهنا اتاهوالبا بيقول لهم طيب انا عايز اعرف انا متهم بايه؟ بيقولوا له لا ده عد عندك بقى، ده انت متهم ببلاوي. انت اولا متجوز اكتر من واحده، ثانيا بعض الستات اللي انت متجوزهم دول يعتبروا من محارمك، ايه ردك على التهم دي؟ فالراجل بيقول لهم هو مين اللي قال ان دي تهم؟ كل اللي انتوا بتقولوا عليه ده ممارسات شائعة في ثقافة شعبي، انا شعبي عندهم عادي ان احنا نتجوز اكتر من واحدة، واللي انتوا معتبرين ان هم من محارمي ولا يجوز الزواج بهم احنا مش معتبرين كده، احنا معتبرين ان هو عادي. مين اللي قال ان الحاجات دي غلط؟ قالوا له لا الحاجات دي غلط ومعروفة، اوروبا كلها عارفة كده والكاثوليكية بتقول كده، فانت ما تلاوعش، انت عملت الحاجات دي ولا لا؟ قال لهم ايوه انا عملت الحاجات دي. قالوا خلاص تبقى مذنب، وما دام انت مذنب فاحنا هنعدمك. وهنا بيبرز السؤال مره تانية، طيب هنعدمه ازاي؟ فهنا الاسبان بيقول لك والله الموضوع ده على حسب، اذا كان هو وثني يبقى نحرقه حيا حتى الموت، اما اذا كان كاثوليكي يبقى هنخنقه. فاحنا دلوقتي عايزين نعرف حضرتك وثني ولا كاثوليكي علشان نشوف بس هنموتك ازاي. هنا أتاهوالبا لما بيلاقي انه الاختيار ما بين الموت حرقا والموت خنقا بيقرر ان هو يتجنب الحرق حيا. بيقول لهم لا يا جماعه ما دام الكاثوليك بيتخنقوا فانتوا اعتبروني كاثوليكي، انا خلاص انا سبت الوثنيه دي. وهنا بيتم تعميد أتاهوالبا ككاثوليكي، وبعد تعميده بيتم خنقه حتى الموت. والناس صراحة بعد ما بيموتوه بيقرروا ان هم يدفنوه في مراسم دفن كاثوليكية، الراجل مادام مات ككاثوليكي فاحنا هندفنه ككاثوليكي. وبعد كده الاسبان بياخدوا الذهب بتاعهم وبيرجعوا بيه لاسبانيا، وفيما بعد بتبدأ الحملات الاسبانية تتدفق على المناطق دي علشان تخضعها وتنهب باقي ثرواتها. طبعا الاحداث دي كلها بتثير مشاعر متباينة ومتضاربة في اوروبا. بعض الناس أول ما بيسمعوا عن الأخبار دي بتثير عندهم مشاعر الغضب، اللي هو إزاي تعاملوا الناس دول كده، إزاي تعاملوهم بالاحتقار ده. بينما بعض الناس التانيين ودول كانوا الأغلبية في باقي دول أوروبا كانت بتثير عندهم مشاعر الحسد، اللي هو إيه ده؟ هو أسبانيا هتاخد كل الثروات دي لوحدها؟ طب احنا ليه ما يكونش من نصيبنا واحدة من الامبراطوريات دي اللي ننهب كل الذهب والثروات بتاعتهم دي بالساهل من غير بقى ما نعاني ولا نشتغل ولا نتعب، احنا عايزين نروح ناخد الحاجات دي كلها على الجاهز. بالنسبة لمشاعر الحسد احنا هنتكلم عنها في الفيديوهات الجاية ان شاء الله، وهنشوف هي وصلت اوروبا في النهاية لايه. ولكن بالنسبة لمشاعر الغضب فهي كانت سائدة عند قطاع كبير من الناس اللي كانوا شايفين انه تصرفات الاسبان لا يمكن وصفها الا بالوحشية، وانه الاسبان مش بس بيتصرفوا بوحشيه مع الناس، ولكنهم حتى مع واحد زي أتاهوالبا اللي خضع ليهم ونفذ كل طلباتهم برضه ما رحموهوش وقتلوه في النهايه. ومع انتشار النقد لمعامله الاسبان للسكان الاصليين ومع تزايد الهجوم عليهم بيبدا بعض المستعمرين الاسبان يردوا بانه يا جماعه انتوا عاملين دوشه ليه؟ هو يعني دول شويه وثنيين كفره، انتوا ليه واجعين دماغنا ولازم تعاملوهم كويس ولازم ما تقتلوهمش؟ وبعدين احنا اصلا شاكين ان دول مش بشر. يعني معلش سيبكم من الشكل، احنا عايزين اجابه واضحه، هل دول بشر؟ هل دول من نسل ادم وليهم نفس الحقوق اللي لينا؟ هل دول اصلا ليهم روح
ولا دول اقرب للحيوانات اللي هو المفترض ان احنا ما نعاملهمش على قدم المساواة مع البشر؟ فلا، احنا عايزين اجابه واضحه، محدش يقعد يقول لنا شكلهم بشر لو سمحتوا، احنا عايزين رد واضح يقول لنا هل الناس دول بشر ولا الناس دول جنس اخر اقرب للحيوانات منه الى البشر. وهنا بابا الكنيسه الكاثوليكيه البابا بول الثالث بيجي سنه 1537 وبيصدر بيان علشان يوضح النقاط دي. في البيان ده الكنيسه بتقول بمنتهى الوضوح انه يا جماعه السكان الاصليين في الامريكتين هم بشر. معلش احنا يعني جايين نضايقكم ونقول لكم كلام مش على هواكم قوي، بس الحقيقه ان دول بشر وليهم روح، ما هماش زي الحيوانات ولا حاجه. وعشان نفاجئكم اكتر من كده، ليهم نفس الحقوق المعروفه للبشر في اي مكان في العالم، ليهم الحق في الحريه والحق في التملك. احنا عارفين معلش ان الكلام ده بيصدمكم وان انتم متخيلين ان الناس دول المفترض يبقوا عبيد بس، لكن لا، الناس دول ممكن يبقوا احرار عادي، والناس دول ممكن يتملكوا اي شيء زيهم زيكم. احنا عارفين انه الكلام صادم شويه، بس يعني هو ده الحقيقه، احنا مش عارفين نقول لكم حاجه، احنا اصلا بننشر الكاثوليكيه في وسط الناس دول لان الناس دول بشر. لو حيوانات اكيد مش هنروح نقول لهم يا جماعه احنا عايزينكم تبقوا كاثوليك. وبالإضافة للإعلان ده من الكنيسة، كان في نوع من الرأي العام المضاد للتصرفات الأسبانية دي بدأ يتشكل مش بس في أوروبا كلها ولكن داخل أسبانيا نفسها. يمكن أكتر واحد كان مساهم في تشكيل الرأي العام ده في الوقت ده كان راهب أسباني اسمه باتولومي دي لاس كاساس. الراجل ده كان في الأساس واحد من السادة الأسبان بتوع نظام الإنكوميندا. ده كان واحد من المغامرين اللي تم توزيع مواطنين عليهم كعبيد، وفيما بعد الراجل ده بيتحول لراهب وبيتحول لواحد من أشد المعادين لنظام الإنكوميندا ومن أكثر المدافعين عن حقوق السكان الأصليين. لما بيبدأ الرأي العام ده ينتشر والضغوط دي كلها تزيد، بيضطر ملك أسبانيا الملك كارل الخامس إن هو يصدر سنة 1542 قرار بإلغاء نظام الإنكوميندا. بيقول خلاص يا جماعة احنا هنلغي النظام ده. طيب هتلغيه ازاي؟ الراجل قال احنا هنلغيه بشكل تدريجي علشان برضه مفيش حد من السادة الأسبان أو المغامرين الأسبان يتضرر. ازاي؟ قال ببساطة النظام هيستمر لحد ما كل واحد من السادة الأسبان دول يموت. طول ما هو حي الناس دول عبيد عنده، ولكن لما يموت العبيد دول لن يتم توريثهم ولن تنتقل ملكيتهم لحد تاني. خلاص بموت أي شخص من السادة ستنتهي علاقة العبيد دول بالعبودية ويتحولوا تلقائيا إلى أحرار. طبعا الكلام ده ما بيعجبش أي حد من السادة الأسبان في المستعمرات، اللي هو لا هو إيه؟ يعني ايه نلغي العبوديه؟ لا، مفيش حاجه اسمها كده، الناس دول عبيد لينا وهيفضلوا عبيد لينا، ويا هنورثهم بعد كده لابنائنا يا هتنتقل ملكيتهم لاشخاص تانيين، انما مفيش حاجه اسمها ان احنا لما نموت يتم الغاء العبوديه. وبتحصل ثورات من المستعمرين الاسبان في جميع انحاء المستعمرات. الثورات دي بتستمر لمده 3 سنين لحد سنه 1545. في السنه دي بيضطر الملك كارل الخامس ان هو يصدر قرار تاني بالغاء القرارات القاضيه بالغاء نظام الانكوميندا. ببساطه خلاص يا جماعه احنا مش هنلغي النظام وسيستمر نظام الانكوميندا في الوجود. بيستمر نظام الانكوميندا موجود لحد ما بينتهي بشكل تلقائي وتدريجي. بينتهي بشكل تدريجي لما بيموت عدد كبير من السكان دول تحت وطأة الجوع والمرض والعمل المفرط، وبينتهي بشكل تلقائي بسبب الزواج المختلط ما بين الأسبان وما بين السكان الأصليين، لأنه الأبناء الناتجين عن هذا الزواج كان بيتم اعتبارهم أحرار وغير خاضعين لنظام الإنكوميندا. ولكن في النهاية بالرغم من انتهاء النظام ده إلا إن هو واحد من أبشع الأنظمة اللي تم اختراعها عبر التاريخ كله لاستعباد شعوب كاملة. هنقف لحد هنا النهاردة إن شاء الله، والأسبوع الجاي هنكمل كلامنا علشان نتعرف على الإصلاح الديني في أوروبا وعلاقته بغزو العالم الجديد. شكرا لحضراتكم، وإن شاء الله الأسبوع الجاي نكمل كلامنا.